هذه القصيدة ردا على المطرب محمد السالم الذي غنى في يوم أربعينية الإمام الحسين بحفلاته الراقصة. الجرأة وصلت بيك خاف تغني يا ام. الجرأة وصلت بيك خاف تغني يا ام الأربعين، ما خفت من ربك انت ولا خفت من الحسين. اين وتعد على خير وهم تجر بغداد، الشيعة متحالفين بيك تصير الارماد. اي كلها متحالفين بيك تروح منهم وين، اي كلها متحالفين بيك تروح منهم وين. اي كلها كم يوم وتروح وما يظل ذكراك، على قبرك راح نسمع روح الله وياك. السعود الإله تغني عود خلي فيه، اي وانا اقول لك ما يفيدك بعد عضيني. اي مو شغلتك انت بيها جابك شو البث الشبكي والتوزيع الخادم ضياء الربيعي.